يمكن لي نتبعها. يعني القاعدة كتقول يمكن، حيت خط متصل ما يكون جاي حتى شي واحد، ولكن ديما ردي البال. وحده. ديما ردي البال المرايه. اليسار. مزيان، اليسار. المرايه. وركز اثناء السير العادي واش انا في المكان المناسب؟ صحيح. انا راه جارتك، انا راه اليوسفيه جارتك، تكيس عليا. مرحبا، تكيس عليا. اثناء السير العادي انا في المكان المناسب، صحيح خطا؟ صحيح، انا في المكان المناسب. مزيان. نسولك واش الشراب كيأثر في النظر ديال السائق؟ كيأثر. كيأثر بالسالب ولا بالموجب؟ بالسالب. يعني سلبي، تأثير سلبي ماشي تأثير إيجابي. ماشي تأثير إيجابي. ما عندي ما نتسالك، سير كامل بشوية. يعني هاد الخطر المعلن عنه يوجد من عند العلامة، الإجابة رقم 1 على بعد 30 متر، الإجابة رقم 2 على بعد 50 متر، الإجابة رقم 3 على بعد 150 متر، الإجابة رقم 4. الخطر داخل المدينة على بعد 50 متر. شنو الجواب؟ 3. مزيان. معايا في المجموعة ديال تعليم السياقة؟ طريقي واش عندي الحق في أسبقية المرور؟ لا، ما عنديش الحق في أسبقية المرور. بنسولك هذا النفق هذا، العلامة اللي غتحط ليا هنايا في هذا النفق، العلامة إلا كانوا كيهضروا ليا على هاد بحال هكا من هنا لهنا، غتحط ليا هادي بلاتي صبري، ولا غتحط ليا هادي، ولا غتحط ليا هادي. خبز هذا ماشي علامة، هذا خبز ديال الدار. غنكتبوا عليهم ارقام، غنديروا هادي 1 2 3. هنا الا غتحط لي انا، الا بتحط لي انا غتحط لي العلو، غتحط لي 3. وهذا اش كيعني؟ العرض. وهذا اش كتعني؟ طول. ما عندي ما نتسالك. اذا هذا الطول، هذا العرض، هذا الارتفاع، العلو من تحت للفوق. العلو. مزيان. اذا نكملوا بالعقل. اذا هنا قلنا واش يمكن لي نطرق نكمل طريقي، قلنا لا. نرد البالون ندوز، اجابه رقم 1 نوقف، الاجابة رقم 2 نوقف حيتاش شعل الضو الصفر. واقف حيتاش شعل الضو الصفر. الضو الصفر اش كيعني؟ استعداد للوقوف، خاصني نوقف. هاد العلامة كتدل على وجود ممر ديال الراجلين على بعد 50 متر، صحيح خطا؟ صحيح. معلمه بياج مكن ديال الاطفال. وما اش قالوا لك؟ خطر اطفال، خطر اطفال. ما عندي ما نتساك. piège مكن، هذا piège مكن. مزيان، ها هو مسالك السؤال. اذا نركزي، نقص من السرعة ونكمل طريقي، اجابه رقم 1. من الواجب عليا نوقف، اجابه رقم 2. ماشي من الواجب عليا نوقف. نقص من السرعة ونكمل طريقي حيت ما كايناش قف تحت من. مزيان. مثلث. باش نكمل السياقه القدام ندوز قبل السيارة ولا بعد السيارة؟ عنده قف، هو اللي خصو يعطيني. ندوز قبل ولا بعد؟ ندوز انا الاول. قبل السيارة. مزيان. اذا كامل هادشي ما كاينش شي حاجة صعيبة، ما كاينه حتى شي حاجة. المخالفة الاكثر خطورة كتمثل في الاولى ولا في الثانية ولا في الثالثة؟ في الاولى. والاكثر الا قال لك مخالفة من الدرجة الثالثة، الاقل خطورة هي الثالثة. الا قال لك المخالفة الاكثر خطورة، قال لك واش مخالفة من الدرجة الثانية اخطر من الثالثة؟ الا قال لي الثانية اخطر من الثالثة لا. خطأ. مزيان. معلمه، الثانية اخطر من الثالثة؟ لا ماشي اخطر من الثالثة، راه الثالثة oui. شتي راه انت راه بحال شوف، الله ينعلي ما كيدوخ. شوف اسمع، باش نتفق انا وياكم، باش نتفق بحال هكا الامتحان. صح، بحال هكا بحال هكا صراحة. كتمشي ضروري يدوروك. كتمشي كتحفحف، كتمشي تما انت راك عارف وناضي وهذاك، ولكن ضروري كيدوروك. مزيان. باش نكمل السياق القدام نعطي الاسبقيه للسيارة الرماديه، الاجابة رقم 1 صحيح، اجابه رقم 2 خطا، السوداء الاجابة رقم 3 صحيح، اجابه رقم 4 خطا. الرمادية عندها حق الاسبقيه ياك، ما تعطيش الاسبقيه. بس معنا ماشي سوقي. عندها مثلث مقلوب. الرمادية. انا PC انا شنو هو الجواب؟ غندوز انا الاول في الرمادية، يعني خطا، ما غنعطيهاش حق الاسبقيه. عطيني ارقام تدخلوا ارقام، كندخلوا ارقام. 2 4 2 4، يعني حتى السوداء حتى هي ما 2 4. 2 4 مزيان. انت باش نكمل السياق القدام نعطي الاسبقيه للسيارة الرمادية، قلنا لا، السيارة السوداء قلنا لا، اذا هذا جا ما عندوش الاسبقيه وهذا بغى يدور، اذا السائر قبل الدائر. مزيان. اذا نكملوا بشوية، انا كندخلها الارقام صافي، في الاخر كنقول لك سقطتي ولا نجحتي. يمكن لي نستعمل المسلك الثالث، اجابه رقم 1 صحيح، اجابه رقم 2 خطا. لا خطا. خطا. علاش؟ شنو اللي خلاك تقولي خطا؟ علاش؟ والله ما عرفت الصراحة، ما نقدرش. قلتي خطا. ميسر. شوفي نعطيك واحد النصيحة. بقاش الزربي. لا صحيح، ما كاينش الزربي، ماشي الزربي. شوف دابا لقيتي واحد الطريق وما عرفتي كل طريق في كدي، ما عرفتيش في كدي تاخدي اليمين ولا تاخدي اليسار، ما عرفتي والو، انت ما عرفتيش تاخديه. وبحال هكاك ديما الا ما عرفتيش شي سؤال ديري نعم، ديما الا ما عرفتيش شي سؤال راه ديك صوب الاسئلة داير لكم بحال جهنم مع الجنة بحال هكا. والله العظيم. ما عرفتيش شي سؤال ديري نعم، نعم هي الجنة. اذا نكملوا صافي. يمكن لي نستعمل المسلك الثالث، صحيح خطا؟ صحيح. مزيان. اذا بالعقل ما كاين حتى شي واحد والطريق كتكون من 3 ديال المسالك، غنختار المسلك الثالث. اذا بالعقل بشوية هكذا بطريقة في السير العادي، واش انا في المكان المناسب؟ صحيح خطا؟ صحيح. صحيح. مزيان. اذا اثناء السير العادي اش يكون هذا مسلك؟ اش؟ الاندماج. مزيان. شوية لك امور مضبوطة، لابد من خطأ ياك، حتى واحد ما تزاد معلم، لابد من الاخطاء، ولكن غنجحوا، ولكن طالعين باش نعرفوا راسنا. مزيان، باش عرف بنادم المستوى ديالو ويخدم على راسو. مسافة الوقوف كتبدا مناش؟ مسافة الوقوف من الادراك الضغط على الفرامل. ميسرة. مسافة الوقوف راني مصفيه. مسافة الوقوف من ادراك الوقوف. ومسافه الحصر؟ من الادراك للضغط على الفرامل. ايوا ما عارفاهمش انا، والله ما عارفاهم، هادو هما بالضبط اللي كيمشيو ليا. ما عارفاهمش، انت شوفي ما عارفاهمش، ناقص 3000 درهم. انت ما عارفاهمش، خاصك تكتبيها في شي ورقة. ما عارفاهمش كتساوي ناقص 3000 درهم. شحال كتساوي؟ 3000 درهم. فهمتي ولا باقا ما فهمتيهاش؟ ما فهمتيهاش؟ ما فهمتهاش. ايوا بر عدي عليك. ديري كاملي. يمكن لي نتجاوز هاد الدراجة. الاجابة رقم 1 صحيح، اجابه رقم 2 خطا. لا لا لا، كنغامر براسي، الطوموبيل جاية والدراجه. اذا انا عندي خط متصل، اذا واش يمكن لي نتجاوز؟ لا لا، خط متصل ما يمكنش ليا نتجاوز، ما يمكنش ليا نتجاوز. اذا بشوية عليك، ضبط معايا، ضبط القواعد، راه ساهل وبسيط. من الواجب ندور على اليمين. اجابه رقم 1 صحيح، اجابه رقم 2 خطا. ماشي من الواجب. عندها اشارة ديال اتجاه واحد، عندها ارشاد ماشي اجبار. الا كانت عندنا علامة ديال الارشاد مرسومه فيها عجله وكتنفخ عجله ودايرين فيها بانها راه كتنفخ، هذيك علامة ديال الارشاد لونها ازرق. الا شفتها واش من الواجب عليا ندخل نزيد الضغط؟ من الواجب نضيف الضغط ديال العجلات؟ ماشي من الواجب. علاش؟ كان علاش ماشي من الواجب؟ لان العجل علاش ماشي من الواجب؟ ماشي من الواجب. علاش؟ حيت هي علامة ارشاد، حيت هي علامة ماشي علامة اجبار، بحال الشكل ديال هادي. هاد الشكل ديال هاد. اي علامة ارشاد ما كتجبركش، تخليك اختيار. مزيان. واش يمكن لي نغير اتجاه اليسار في هاد الحالات؟ في هاد الحالة واش انا قادر نغير اتجاه اليسار؟ اه ممكن. ممكن نغير اتجاه اليسار وانت فوق وانت وصلتي للسهم البيض. ما يمكنش. راه صافي، راه نكون في الخط في المسلك اللي الثاني على اليسار. لا بغيت نغير اليسار، نتوما اللي كديروا الحوايج كيكون غادي. انا من هذاك النوع غادي تدخل لي قدامي. اش كدير هنا؟ علاش من الاول ما تشدش اليسار؟ علاش تا قالها لك راسك عاد انت باغا ماشي الدار ندابز. اذا ركزي. شاورك شحال من سؤال مشى لك؟ والله ما عرفت، واقيلا شي 3 ولا 4. شاورك تقريبا شي 3 ديال الاسئلة، ياك؟ 3 الاسئلة. شوفي الا خطاتي اكثر من 4 الاخطاء بلا ما تعذبي راه مشيت فيها، ما قادراش تنجحي. هبطني، ما قادراش تنجحي. اش بيني وبينك انا؟ انت راه ما قادراش تنجحي. ويلي ويلي. باش نتفقوا. يا انا عارفه راسي مصفيه. في الاتجاهين غادي يطبق من عند العلامة. الاجابة رقم 1 على بعد 50 متر، الاجابة رقم 2 على بعد 150 متر، الاجابة رقم 3. من عند العلامة 1، حيت هذه هي العلامة الوحيدة اللي كيطبق من عند العلامة. معلمه، انا ركزي بشوية لك ضبط القواعد. هاد العلامة كتعني ممنوع التوقف في الجنب ديال الطريق. الاجابة رقم 1 صحيح، الاجابة رقم 2 خطا. يبان عندي شي واحد هنا الخوت اللي بيطلع باش ما نضيعوش الوقت. خطا خطا. هاد العلامة كتعني ممنوع التوقف في جنب الطريق، الجواب يكون خطا. خطا. اش كتقول هادي؟ نهاية المنع. مزيان، كيسالي المنع، ما عندي ما نتسالك. قال لك هاد الصوه كتعني منعرج على اليمين. الاجابة رقم 1 ملتقى طرق، الاجابة رقم 2 ملتقى طرق. ملتقى طرق. طرق. مزيان، ما عندي ما تساك. اذا علاش كتقول لي ملتقى طرق؟ ميسر الامور. اذا كملي بشوية، داكشي عندك غادي مزيان. ندوز اجابه رقم 1 نوقف، الاجابة رقم 2 نوقف. هاد الاشارة هادي الضوئية كتلغي هاد العلامة؟ مزيان. اذا كملي. خطر تواجد المنعرج كيبدا على بعد 150 1500 متر، الاجابة رقم 1 1000 متر، الاجابة رقم 2 150 متر، الاجابة رقم 3. على طول يعني كيبدا على بعد 100، لا هذه لا على بعد 150 متر، كيبدا على بعد 150 متر. اذا شنو الاختيار؟ 3. مزيان، جوابك صحيح. دابا راه درتي عقلك، راه درتي عقلك. شي وحدين باقيين. لا زيرتيني زيرتيني، خلعتيني، قلتي لي غتسقطي وانا تخلع. شوية الطرق اللي كيعنيني كيعلم على تحديد السرعة، منع التجاوز، منع الوقوف. اجي نتساراو في هاد الطريقة هادي. شنو هو هذا؟ شنو هو هذا؟ خط متصل. هذا خط متصل هذا. ما والله ما واضحة لي الصورة، ما شفتش. كتعرفي الكودرون؟ الزفت كتعرفي؟ كنعرف الزفت. هذا ملي تصاوبوا هاد الجهة، ملي كيبغيو يلاقوا مع هاد الجهة كيلبقوها. كيلقطوها، كيتجمع الزفت الوسط. هو هذاك الزفت مجموع تما. اذا التشوير الطرقي اللي كيعنيني كيعلم على تحديد السرعة، الاجابة رقم 1 منع التجاوز، اجابه رقم 2 منع الوقوف، الاجابة رقم 3. كاين منع التجاوز ولكن ماشي ما كيعنينيش، كيعني الشاحنات. كاين تحديد السرعة وكاين منع الوقوف، يعني 1 3. مزيان، ما عندي ما نتسالك. 1 3 3 معنى التجاوز ما كيعنينيش انا، كيعني الشاحنات. برافو عليك، مزيان. انا بصيفط لشي 5 اللي طلع الاول. انا راه مكلخه. علاش ما بقيتيش تقولي هاد الكلمة؟ سكتي، سد الميكرو. سد الميكرو. الخوت اللي طلع الاول غادي نقابلو، ما كاينش ال retard، ما نبقاوش نتسناو شي واحد. مزيان. السلام عليكم، شكون معايا؟ عليكم السلام. مرحبا. عندك امتحان، اللي خطأتي اكثر من 4 الاخطاء سقطتي. عندك بقاو 20 سؤال في ال total، غتخدموا كاملين 40. غير هو قسمت لكم هاد 20 20 باش نعطوا فرصة لشي واحد حتى هو. ضوء الوضع مشتغل، من الواجب نزيد ضوء الطريق، اجابه رقم 1 ضوء التقابل، اجابه رقم 2 ضوء الضبابه، الاجابة رقم 3. 2 3. 2 3. مزيان. بالعقل شوف نقول لكم واحد النقطة، ما كاينش شي حاجة سميتها مكلخ في هذا المجال هذا. هذا المجال كلنا كنبداو من ال zéro، ما عارفين والو، كنجيو نبقاو نراجعو حتى كنتعلمو وكننجحو. عقل على هاد المعلومة هادي. الا شنو قلتي؟ 2 3. مزيان. الضو ديال الطريق على شحال كيضوي؟ 100. والضو ديال التقابل؟ 30. مزيان. نكمل السياقه. الاجابة رقم 1 من الواجب عليا نوقف. اجابه رقم 2. شعل الضوء 2. مزيان. نكمل. شوف راه الهدف ديالنا نجيبو 40. عقل هاد ال live كامل، ياك هنا كاين واحد 8000 واحد كتفرج. الهدف ديالنا نجيبو 40. عقل عليها، ما كاينش بيت ننجح. الهدف ديالي باغي ندخل الامتحان باغي نجيب 40. عقل عليها. فالطريق نستعمل ضوء التقابل. اجابه رقم 1. ضوء الطريق. الاجابة رقم 2. الجواب 1 التقابل. علاش استعملنا التقابل وما استعملناش الطريق؟ حيتاش كاينه الاناره. ما عندي ما نتساك. معايا في المجموعة ديال تعليم السياقه في الواتساب دابا لهاد النمرة. مسافة الامان كافيه. الاجابة رقم 1 صحيح. اجابه رقم 2 خطا. 2. مزيان، جوابك صحيح. مسافة الامان كافيه. كي درنا المسافة الامان؟ كيفاش كي درنا؟ كحسبناها؟ كنحسبوها بالخطوط. لا قول لي شنو شحال ديال المسافة دابا حنايا شحال خصنا نخليو؟ ها خصنا نخليو 48. 6 في 8. 6 في 8 48 مع الماء. اذا واش كاينه 48؟ هاد الخط شحال كتكون فيه؟ هذاك الخط تكون فيه 10. الله يهديك. لا 6. الله يهديك. شحال؟ 20. 80. نتوما خاصك تعرفي تحسبي. الخط فيه 80. 80 80 ريال. ركزي. الخط فيه 20. راه كنكتب، راني تنكتب، انت ما تشوفيش راني تنكتب. هذا فيه 3 و10. 10 و10 هي 20، و 3 و 3 و 3 هي 29. شحال كاينه؟ كاينه 29. اذا نكملوا بشوية عليك عقلي، ركزي. مسافة الامان كافيه. الاجابة رقم 1 صحيح. اجابه رقم 2 خطا. كافيه. كافيه. مزيان. بالعقل بشوية كنجي نحاسبوا باش نشوفوا واش كافيه. جيتي وقلتي كافيه، واش هكا تقولي؟ تدوي؟ لا كافيه. واش كتحاسبي ولا ها؟ لا شفت 70 وبانت ليا كافيه. على حنا نمشيو مع هادي ولا نمشيو مع هادي؟ كاينه 100 تما. اذا 20 و20 و 6 و 6 هي 52. هي 52. شحال خصنا نخليو؟ 100. 100. شحال خصنا نخليو 100. شحال خلينا حنايا؟ غير 6 غير 52. اذا واش كافيه؟ ما كافيهش. السؤال شحال خطأتي من خطأ دابا؟ 2. 2. الا خطأتي اكثر من 4 الاخطاء سقطتي. لا ما تبقاي تحمقي راسك، لا انا غنمشي وغطيح عليا الوحي في الامتحان وكذا ما كاينش الوحي، انقطع الوحي من السماء. اذا نكملوا. من اجل رؤية الطريق بوضوح نوجه النظر ديالي للوضعية أ. إجابة رقم 1. الوضعية ب. الإجابة رقم 2. الوضعية ب. مزيان. الوضعية الصحيحة لربط حزام السلامة توجد في الصورة رقم 1، الصورة رقم 2، الصورة رقم 3. الوضعية كتبان لك سليمة. 1. 1. هذه سليمة هذه الوضعية. ها؟ هذيك ديال الدراري ديال الأطفال. دابا واش سليمة هذه الوضعية؟ سليمة. انا خديجة هادي سليمة. وانت راه دايزه ليها فوق من عنقها، هادي دابا ضربتي شي frein راه تخنق، هادي ضربتي frein راه ماشي سليمة هادي. اذا هادي راه دايزه على عنقها، راه ممنوع يدوز لك الصمت على عنقك، راه ممنوع هادي، ممنوع. راه خصنا نفهمو، راه كنقولها وتنكررها، الفهم هو الاساس، راه الفهم. نكملو شوية عليك. اثناء السير العادي انا في المكان المناسب. اجابه رقم 1 صحيح. اجابه رقم 2 خطا. يمكن لي نتجاوز هذه السيارة. الاجابة رقم 3 صحيح. اجابه رقم 4 خطا. 1 4. مزيان. اثناء السير في مكان مناسب، ولكن التجاوز كاين واحد السيارة كتجاوز. مزيان. انا سولتك امتى كنكونوا ارتكبنا جنحه ديال الشراب؟ الا وصلت النسبة ديال الشراب في الدم شحال؟ في الهواء ولا في الدم؟ الدم. الدم 0.20. غرام ولا ميلي غرام؟ ميلي غرام. ميلي غرام. لا غرام. كانت ميلي غرام كون كنطيرو حنا دابا. بالغرام ولا بالميلي غرام؟ لا بالغرام. هاكاك. وفي الهواء شحال خاصها توصل؟ 10، 0.10 ميلي غرام. ولا ما وصلناش هاد النسب كتكون جنحه؟ لا كتكونش جنحه. مزيان. هاد السائق قدامي كيسوق ب 100 كيلومتر في الساعة، يمكن لي نتجاوز؟ اجابه رقم 1 صحيح، اجابه رقم 2 خطا. هذه طريق السيارة يمكن لي نفوت. وانت يا شوري شوري شوري، شوفي الصورة مزيان. شوف انتم كتعرفوش شي حاجة سميتها piège؟ كتعرفوش؟ لا. كتعرفوش؟ وشوف. لا. شنو هو الجواب؟ piège. وشوفي مزيان، انا نوريه لك، ياك ما نمشي معاك امتحان. انا قلت واحد ما عرفتش. ما كاين حتى piège والو، ما كاينش. واه بالك والو، ما فيها والو. كيسوق ب 100 ب 100 ما يمكنش نتجاوز. عرفتي كي غدير لك هذا استاذ؟ بر يا ودي يا ودي، انت غتكون مثلا باغا تجاوز، انت شنو كي غدير لك؟ شوف شنو كي غدير لك. راه كاين في جنبها، انت راه كاين انت في جنبها، راك شتيك، راك شتي، راك اش غدير لك هي؟ يا سي الحي. واش كاين شي ماشي دير لك دور 100. ركز ركز، راه هادشي راه كيبي التركيز، راه الامتحان راه عبارة عن تركيز، راه هو كيعتبروك واش بغاو يشوفوك واش كتركز دقيق الملاحظة ولا ما كتدققش الملاحظة. راه اللي نجح عندي في هذا الامتحان راه مستحيل، انا نقولها لك، اللي نجح شي اللي خدم هاد 40 سؤال اللي كنحط كل نهار وكينجح فيها وكيتصنت للشفاوي اللي كنقول وتا هو كينجح فيه، من سابع مستحيلات يسقط الا بمشيئة الله. في هاد الطريق دو اتجاه واحد واش يمكن ليا نتجاوز الان؟ في هاد الطريق دو اتجاه واحد واش يمكن ليا نتجاوز هاد الشاحنة الان؟ لا. علاش؟ المراية عامرة. المراية عامرة. مزيان، برافو عليك. دابا رديتي البال للمرايه، ولي تردي البال. دابا خطأتي شحال من خطأ؟ 3. 3 الاخطاء. مزيان، ما عندي ما نتساك، راك مقاتله. يمكن لي نستعمل مؤشر تغيير اتجاه باش نتجاوز على اليمين؟ نعم لا؟ رقم 2. لا. مزيان. صمتة مخالفة من الدرجة الاولى، الثانية، الثالثة. الا ما درتيهاش ولا ما كايناش في الطوموبيل. الا ما كايناش في الطوموبيل؟ الا ما كايناش في الطوموبيل الدرجة الاولى. ولا ما دايرهاش؟ الثانية. شحال كدي من نقطة؟ 3. 2. 2. يا ودي يا ودي. نقطة. هما 3 كيدو نقطة، الطفل والصمتة والهاتف كيديو نقطة. كلهم نقطة واحدة. كلهم كيجمعوا نقطة واحدة. مزيان. لا زعما واش كلهم كيديو نقطة؟ هذيك مزيان، كل وحدة كل مخالفة كدي نقطة. باش نسهل عملية اندماج هذه السيارة ندخل المسلك التجاوز. إجابة رقم 1 صحيح، إجابة رقم 2 خطأ. 2. علاش؟ علاش؟ حيتاش هذا مراية عامرة. مزيان، تا ردة الفعل 10 ثواني. مزيان، يمكن لي نتجاوز هاد السيارة؟ إجابة رقم 1 نعم، إجابة رقم 2 لا. نعم. خط متقطع، خط متقطع ها هو. إذا يمكن لي نتجاوز هاد السيارة. مزيان، شوفي بشوية عليك، نهار الامتحان عندك 30 ثانية ياك؟ الصورة، استغلي الفرصة، استغلي هذيك 30 ثانية بشوية تتجاوبي. سير كملي بشوية عليك، بالعقل. واحد الجنحه كدي جوج النقاط والغرامه كتوصل من 1200 حتى ل 2000، ديال اش تكون؟ جنحة. ديال اش تكون؟ عرفنا جنحه. كدي جوج نقاط. ومن 1200 حتى ل 2000 الثمن ديالها الغرامة. عدم الامتثال. مزيان كملي. متى يجب وضع اول فحص تقني للسيارة؟ 6 شهور، سنة، 5 سنوات. 5 سنوات. 5 سنوات. اذا الواجب ندير الفحص التقني قبل ما توصل السيارة ديالي ل5 سنين؟ لا ماشي من واجب. نقدر ندير الفحص التقني قبل ما توصل السيارة 5 سنين ب6 شهور ولا بسنة ولا ب6 شهور ولا ب8 شهور ولا ب7 شهور؟ 6 شهور. 6 شهور. الا كنت كنسوق بلا رخصه السياقه كيتسحبوا لي النقط؟ بلا رخصه السياقه كيتسحبوا لي النقط. كيفاش؟ الا كنت كنسوق بلا رخصه السياقه واش كيتسحبوا لي النقط؟ لا زعما ما كايناش اصلا. كيفاش ما عندكش اصلا رخصه السياقه الا نقاط غتحسبوا لك؟ دابا جاوب الله يحفظك، واش كيتسحبوا؟ نعم نعم لا نعم نعم لا لا، حيت اصلا ما عندكش رخصه السياقه. مزيان، اذا قولي لا. اذا بالعقل مسموح بالتوقف على اليمين؟ اجابه رقم 1 نعم، اجابه رقم 1 صحيح، اجابه رقم 2 خطا. واش مسموح بالتوقف على اليمين؟ اجابه رقم 1 صحيح، اجابه رقم 2 خطا. نعم برافو عليك. هذا الخطر هذا متقدم ولا وضعي؟ متقدم. مزيان. الخطر يكون من اليمين ولا من اليسار؟ من اليمين ولا اليسار؟ ما عندي ما نتسالك. نكمل السياقه لليمين قبل هاد السيارة ولا بعد هاد السيارة؟ قبل هاد السيارة. قبل هاد السيارة. علاش هادشي فين جات ليا؟ جات ليا في اليسار. مزيان. هاد العلامة كتعني نهاية منع التجاوز، اجابه رقم 1، نهاية منع تحديد السرعة، الاجابة رقم 2، نهاية منع استعمال منبه الصوتي، الاجابة رقم 2، نهاية طريق ذات اولوية، الاجابة رقم 3. جوج، 1 و2، باقي حتى 3. لا 4. 20. بلد ترى بحال هكا كيوقع لهم في الامتحان، كيدخلوا كيبداو يتحفحفوا. تيجاوبي. لا جوج انا قلت 2 و4. 2 و4. ميسرة. اش كتنياد؟ تجاوز ديال المنع. ها؟ كتمنع التجاوز. المنع ياك 1 2 3. 1 2 3. مزيان. اذا نهاية منع التجاوز، نهاية منع تحديد السرعة، نهاية منع استعمال منبه الصوت. اما طريق ذات اولوية غتكون علامة ديال الخطر، وهذه كتمنع كتنهي غير العلامات ديال المنع، ما كتنهيش علامة ديال الخطر. نهاية طريق ذات اولوية راه طريقه علامة خطر، ما يمكنش علامة كتنهي المنع تنهي الخطر، ما يمكنش. مزيان. اذا نكملوا. نص دوره في الطريق السريع مخالفة ولا جنحه؟ جنحه. مزيان. علامة خطر اضواء ثلاثية الالوان تطبق ابتداء من العلامة، الاجابة رقم 1 على بعد 150 متر، الاجابة رقم 2. علامة تحديد السرعة تطبق ابتداء من العلامة، الاجابة رقم 3 على بعد 150 متر، الاجابة رقم 4. 2 3. مزيان. هاد السهم اللي عندنا هنايا، هذا السهم كيدل على نقصان في عدد المسالك ولا خط متصل؟ خط متصل. مزيان. كملوا. من الواجب نعطي الاسبقيه لهذه السيارة ومتوقفه على اليمين، اجابه رقم 1 صحيح، اجابه رقم 2 خطا. رقم 2. مزيان. اذا هي كاينه في parking، اذا ما عندهاش اسبقيه. مزيان، ما عندي ما تسالك. داكشي عندكم داز هو هذاك. باقي غنسولكم شي اسئلة اساسية كتبين واش مراجع ولا ما مراجعش. قول لي دخلنا المدار بدون انا لا استاذ نجح ما يكون على خير. تي مالك داكشي عندك هو هذاك. مراجعه. سمع نقول لك واحد النقطة، هادشي كندير لكم راه صعيب، راه امتحانات تمشيو تلقاوه ساهل باذن الله. بلاتي تبان الحقيقة ديالك دابا، بلاتي نشوفوا الحقيقة دابا، غتبان الحقيقة. الا دخلنا المدار بدون علامات، الاسبقيه لمن؟ بدون علامات. اسبقيه لمن؟ ومدار في علامة ليس لي حق الاسبقيه. اليسار. ومدار في قف. اليمين واليسار. ملتقى طرق عادي ما فيه حتى شي علامة. اليسار. ملتقى طرق عادي ما فيه حتى شي علامة. اليمين. إيه. جاوب. راه كدوي بالزربه تلفت. واخا نهضر بشوية. ملتقى طرق عادي ما فيه حتى شي علامة. واش غادي اليمين. مشاكل. ركز، شكون اللي عنده الاسبقيه في منطقة طرق عادي بدون علامات؟ اليمين. اليمين. وملتقى طرق عادي في علامة ليس لي حق الاسبقيه، مثلث مقلوب. اليسار. ملتقى اليمين، طرق، اليمين. ملتقى اليمين. طرق عادي. اليمين واليسار، اليمين واليسار. اليمين واليسار. انت ما غتنجحيش، سمعي، انت ما غتنجحيش صافي. دابا تبينت الحقيقة ديالك، انت صعيب تنجحي. سيري تتراجعي بعدا، تولي تعطيها الاسبقيه اللي من تعطي الاسبقيه، شكون يدوز شكون ما يدوزش، وديك الساعة تقدري تنجحي صافي. اتفقنا؟ خلي الاخت اللي تحت طلع، طلعي كملي معانا. السلام عليكم. يا قلنا ملتقى طرق عادي بدون علامات، الاسبقيه اليمين. اليمين. وملتقى طرق عادي في علامة ليس لي حق الاسبقيه، مثلث مقلوب. اليمين واليسار. وملتقى طرق عادي في علامة قف. اليمين واليسار. ما عندي ما نتسالك. أدنى مسافة أمان بيني وبين السيارة اللي قدامي في طريق السيارة. أدنى مسافة 70. مزيان. في مدينة؟ 70. 30. مزيان. الضو ديال الطريق على شحال كيضوي؟ 100. في طلعة نبدل من مستوى كبير لصغير ولا من مستوى صغير لكبير؟ من كبير صغير ولا من صغير لكبير؟ من الكبير للصغير. في الهبطة؟ من الكبير للصغير. طالع وفشلات ليا الطوموبيله، نزيد السرعة ولا نقص من السرعة؟ نقص من السرعة. شنو كيقصدوا بنقص من السرعة؟ نقراطي. ما عندي ما نتسالك. مزيان. الا سولوك قال لك في الادوية الاكثر خطورة، واش المستوى 1 ولا المستوى 3؟ مستوى 3. واش المستوى الثاني اخطر من الثالث؟ الثالث اخطر من الثاني. لا. مزيان، عندي ما نتسالك. دابا انت مركزه، برافو عليك. في المدينة عطاوني رصيف باللون الصفر وعطاو معاه علامة ديال ممنوع التوقف، نعتمد على الرصيف ولا نعتمد على العلامة؟ نعتمد على الرصيف وعلى العلامة. الرصيف ولا العلامة؟ الرصيف. كثر ديال الخواطر. الرصيف رصيف رصيف. مزيان. اذا ركز. كندوخ شوية عليك. اذا الرصيف كيمنع الوقوف والتوقف، ولو العلامة كتمنع غير التوقف. مزيان، بالعقل وبشويه عليك. الا قال لك الصمته شحال كدي من نقطة؟ 1. والضوء الاحمر؟ 4. مزيان. السياقه بدون رخصه السياقه، يعني سياقه مركبة بدون توفر على رخصه السياقه، مخالفة ولا جنحه؟ بدون توفر. بدون ما عندكش جنحه. فيها الحبس 3 سنين. وعدم الادلاء برخصه السياقه، عدم الادلاء مخالفة ولا جنحه؟ مخالفة. مخالفة. الادلاء كيعني انك غير ناسيها. مخالفة من اش من درجه؟ مخالفة من الدرجة الثالثة. مزيان. ما عرفتش. انت امورك مزيان، انت تنجح، انت مستوى ديالك انا قادر ينجحك، المستوى ديالك انت ناجح حبيبي، غتجيبي 38. شكرا شكرا شكرا. زوين. مزيان، الله يوفق الخوت. كل نهار كندير.